السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله هنتحدثوا على التنمر عند أطفالنا. ماذا ستفعلين لو اكتشفتي أن ابنك يتنمر في المدرسة؟ وهنا ما نقصدوش الأطفال اللي يقع عليهم التنمر يعني الضحايا، وإنما نقصد الأطفال اللي يمارسوا التنمر ضد الأطفال الآخرين. مثلا تتصل بك المدرسة وتخبرك أن طفلك يقوم بسلوكيات تضر نفسيا بالأطفال الآخرين. هنا السؤال اللي راح يتبادر على ذهنك: لماذا يقوم طفلي بهذا السلوك؟ لماذا يفعل ذلك؟ أين قصرت معه حتى يصبح طفل متنمر؟ للإجابة على هذا السؤال ما عليكم إلا تتابعوني إلى آخر الفيديو. قبل ما نبداو الموضوعنا، اللي مازال ما اشتركش يتفضل ويشترك في قناتي ويدعمني. ما تنساوش اللايكات وما تنساوش تشاركوا الفيديوهات مع الأهل والأصدقاء إذا وجدتوا فيهم الفائدة بإذن الله. موضوع تنمر الأطفال دا حيز كبير في الفترة الأخيرة، يعني في السنوات الأخيرة أصبح موضوع تعرض أطفالنا للتنمر خاصة في المدرسة من الموضوعات المهمة والشائكة اللي فرضت وجودها في الآونة الأخيرة. لكن أننا نتحدث على الأطفال اللي يقوموا هم أنفسهم بالتنمر، يعني موضوع ممكن ما اداش حقه في المناقشة والتحليل، لأننا لازم نعرف لماذا يقوم الأطفال بالتنمر خاصة في المدارس. وش معناه التنمر؟ هو أنه الطفل مثلا يستخدم الإهانات اللفظية، الشتائم، التهديد، السخرية، باش يجعل الأطفال الآخرين يشعرون أنهم أصغر شأنا منه، وباش يفرض السيطرة تاعو ويكون هو القائد لهم. هو لماذا يقوم أطفالنا بالتنمر؟ الجواب بسيط، وهو أنه بهذه الطريقة يحل مشاكله الاجتماعية اللي يعاني منها. ما أسهل عليه أنه يتنمر على شخص آخر من نفس سنه مثلا، بدلا من أنه يحل الأمور العالقة ويتعامل مع المشاكل اللي يعاني منها أو العواطف اللي يعاني منها. يعني ممكن تكون صعوبات في التعلم، إحساس بالنقص في أمر ما، كل هذا يحاول يعوضه بأنه يتنمر على أصدقائه ولا على زملائه في المدرسة. هنا لازم نعرفوا أنه مادام ما تعلمناش أننا نعلموا أطفالنا أنهم يحلوا مشاكلهم بأنفسهم وأنهم يتعاملوا مع العواطف السلبية اللي يشعروا بها، ما علمناهمش كيفاش يحلوا مشاكلهم، ما علمناهمش كيفاش يتعلموا المهارات الاجتماعية اللي لازم تكون عندهم باش يمارسوا حياتهم العادية بكل أريحية. كل هذه الأمور راح تخلي الطفل يدخل في صراعات نفسية، وبالتالي يبحث عن طرق ووسائل لأنه يتخلص من هذه الضغوطات، ومن أهمها هي التنمر على أصدقائه. وشعار أطفالنا اللي يقوموا بالتنمر هو أنه إذا فعلت ما أقوله لك فسوف يكون كل شيء على ما يرام، وإلا فسوف تواجه غضبي وسخطي. هذا نتيجة التنشئة الخاطئة اللي ننشئوها لأطفالنا، واللي دايما تأثر عليهم سلبا، خاصة عندما يكون الأطفال في سن 5 أو 6 سنوات من العمر. أيضا يمكن أنه يكون سبب ولا منشأ هذا السلوك هو أننا عندما يبدأ الأطفال الصغار بتطوير سلوكياتهم، فمثلا عندما يبدأ الأطفال في نوبات بكاء هستيرية للحصول على ما يريدونه من أوليائهم، فإذا انصاع الأولياء لهذا الأمر فهنا يبدأ يتشكل هذا السلوك السيء والغير مرغوب عند أطفالنا. وإذا ما تعاملناش مع هذه النوبات في سن مبكرة بطريقة صحيحة، سوف تتطور إلى مشاكل وسلوكيات اجتماعية كلما كبر أطفالنا، وهذا الأمر راح يخلي أطفالنا ولا يشجع أطفالنا على القيام بسلوك التنمر في المستقبل، لأنه وجد الفعالية في حصوله على ما يريده من خلال البكاء بهستيريا والضغط على أوليائهم وخضوع وانصياع أوليائهم لهم. أيضا يبحث الأطفال المتنمرون على الشعبية، يحب تكون عنده شعبية بين أصدقائه وبين أقرانه. أيضا تكون عنده علاقات عاطفية تشبع الحاجة إلى الحب والاهتمام، وأيضا إلى الموارد المادية.
فممكن يحب أنه يتحصل على بعض الأمور المادية والملموسة من أقرانه باش يعوض النقص اللي يعيشه ولا اللي يحس به. ما هي صفات الأطفال المتنمرين؟ أهم الصفات هي أنهم أطفال سلبيون للغاية، ناقدون ويشعرون بالتهديد دائما، يستعملون التهديد دائما في التعامل مع أقرانهم، وإذا عارضهم أحد سوف يهينونه أو يحرجونه أو حتى يضربونه لإثبات ذاتهم. أيضا من الأسباب اللي تخلي الأطفال يتنمروا هي افتقارهم إلى المهارات الاجتماعية المناسبة، وللأسف الشديد اللي الكثير من الأولياء ما يهتموش بها. للأسف نهتم برعايتهم ولكن ما نعرفوش نفرقوا بين التربية والرعاية. فالرعاية هي أننا نوفر لهم كل ما يحتاجونه من المواد ولا الأمور المادية كالأكل والمشرب واللبس، لكن التربية هي أننا نهتم ب5 جوانب أساسية في حياة أطفالنا، وهي جانب العقائد، الجانب النفسي، الجانب الاجتماعي، الجانب المهاراتي، والجانب العلمي. فإذا ما قدرناش نوفر لهم كل هذه الأمور أكيد أنه راح نحصلوا على أطفال عندهم رعاية جيدة ولكن التربية فيها ما نقوله. أيضا من الأسباب الرئيسية باش أطفالنا يصبحون أطفال متنمرين هو أنهم يتعرضوا للتنمر في المنزل في طفولتهم، بمعنى أنه ربما هناك أشقاء كبار السن أو أفراد من الأسرة الممتدة أو حتى آباء وأمهات يستخدمون التعنيف أو التخويف للحصول على ما يريدونه من أطفالهم. بالتالي طفل هنا راه يتعرض للتنمر، وفيما بعد يصبح هو أيضا يطبق هذا التنمر مع أطفال أقل منه شأنا أو ضعفا. أيضا يمكن أنه يتطور التنمر في شخصية أبنائنا من خلال أنهم يحسوا بنوع من العجز في التعلم، وهذا التعلم يخليهم ما يعرفوش يكتسبوا المهارات الاجتماعية وحل المشكلات اللي يعانوا منها. هذه دائما تعكس أنه حتى والدين هذا الطفل ما يعرفوش المهارات ولا ما مش مكتسبين المهارات الاجتماعية الجيدة، وما عندهمش القدرة على حل المشكلات بالطرق الصحيحة. من شروط نمو الأطفال الصحيح والجيد هو أننا نخلو أطفالنا يجدون طرق لحل مشاكلهم والتواصل مع الآخرين، وهذا يشمل أننا نعلمهم كيفية قراءة المواقف الاجتماعية وتكوين صداقات وفهم بيئتهم الاجتماعية. فإذا ما قدرناش نوفر لهم كل هذا أكيد أن الطفل راح يدخل في نوع من العجز النفسي والعجز الاجتماعي للتفاعل مع الآخرين، وبالتالي ممكن تضطرب سلوكياته. أكيد أنه الهدف الأول والأخير لأطفال اللي يتنمروا هو السيطرة على الآخرين والتسلط عليهم وفرض شخصيتهم، وبالتالي تعويض النقص اللي يعيشوه ولا يحسوه للأسف الشديد في أنفسهم وفي شخصيتهم. من هم الأطفال اللي يقعوا فريسة لهذه الفئة، فئة المتنمرين؟ أكيد هم الأطفال الذين لا يجيدون التواصل الاجتماعي واللي عندهم شخصية خجولة أو شخصية سلبية، لأنهم يخافوا من أي تعنيف وبالتالي يخضعون مباشرة لهؤلاء الأطفال. وللأسف الشديد الأطفال المتنمرون لا يتعلمون المهارات اللي ذكرناها، مهارة تكوين صداقات ومهارة قراءة المواقف وفهم البيئة وفهم الآخر، لا يتعلمونها للأسف وما يستخدموهاش إطلاقا، بل بالعكس يستخدموا التهديد والوعيد لحل كل مشاكلهم، ويحسوا أنهم ليسوا بحاجة لتعلم هذه المهارات في الأصل، لأنهم يجدون الطريقة الأسهل لفعل ما يريدونه من خلال التنمر والضغط على الأطفال الآخرين. لا يتواصلون مع الآخرين بل يسيطرون عليهم فقط. بالتالي عندما يصبح الطفل عمره 10 سنوات يصبح التنمر متأصل في شخصيته، ويتحول إلى ردة فعل طبيعية على أي موقف يشعر فيه بالحرج الاجتماعي أو الخوف أو الملل أو حتى الحرج. إذن ما علينا إلا أننا نهتم بتربية أطفالنا
والحرص على أننا نكسبوهم، نخلوهم يكتسبوا مهارات اجتماعية تساعدهم على التعامل مع مشكلاتهم وحلها، وحتى التعامل مع الآخرين بكل سهولة وبدون مشاكل. في الأخير ما علي إلا أني نقول لكم شكرا على التتبع، وفي أمان الله.